ما حكم التكبير الجماعي في أيام العيد وذلك بصوت واحد، وما هو هدي الرسول صلى الله عليه وسلم وهدي الصحابة في ذلك؟ جزاكم الله خيرا. أما أن يكبر واحد فيسمعه الناس ويكبرون كل يكبروا على هيئته دون التزام أن يقترن الصوت بالصوت بحيث يكون تكبيرهم كصوت واحد فلا حرج. أما أن يكبر بصوت واحد، يكبر شخص ما يرفعون الصوت من جماعتهم رفعا واحدا، فهذا عمل لم يكن على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا على نبي أصحابه رضي الله عنهم وأرضاهم، فهو من العبادات التي ليس عليها أمر رسول الهدى صلوات الله وسلامه عليه. وقد قال كما في الصحيحين: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. جزاكم الله خيرا وأحسن إليكم.